هاي فضيت لك البيت اخي، ومو ناقصه الا عروسه تزينه. الله يسلم هديات يا عصام، الله يسعدك، الله يسعدك. بس شو حملي حملت لك اياها، حاسس انه ظهري رح يصير شقفتين. دهلك عصام، ليش ما ناديت لي؟ كنت ساعدتك. ما بدي اعذبك اخي، ما بدي اعذبك. منين ظهرك عم يوجعك؟ حاسس حالي هون من لوح كده. لا ما عم يوجعني بنوم، ليكني مثل الحصان.